السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. Bonjour tout le monde, donc هاد لا فيديو هادي بغيت نبارطاجيها معكم كونسيرنون ليفينمون ديال لا غريف اللي راحنا دايرين في السونتر ديال ناظور. كوم فو سافي توس كو كاع لي سونتر ديال كلاس بريبا دايرين هاد لا غريف هادي واللي درناها باش ندافعوا ولا نحققوا بزاف ديال المطالب اللي مازال ما تحققوا ليناش من لاني ديرنيير. دونك سيل فو بليت تبعوا لا فيديو حتى الاخر باش تعرفوا كاع لي زانفورماسيون. السلام عليكم، معكم يوسف القهري ديليغي دي سونتر دي سي بي جي او عبد الكريم الخطابي انادور. اليوم اوني دون لو 3 جور ديال لا غريف. لا غريف اللي كانت بروغرامي باش تبقى غير لاندي ماردي ميركودي، مي اليوم تقررنا اننا غادي نكملو توت لا سيمين. هاد لا غريف دارت باش نحققوا بزاف ديال المطالب. بالنسبه للمطلب الاول كيتعلق بالملفات ديال لي كونكور فرونسي. كما كتعرفوا كاملين، واخا كاين شي واحد اللي ما كيعرفش هاد لانفورماسيون، لي كونكور فرونسي ديال لو كوميرس خاصك دوزهم في فرنسا، ولكن استثناء لي كلاس بريباراتوار في المغرب كيتصيفطوا لهم من فرنسا دي دوسي باش يدوزوهم هنا في الرباط. كل سونتر كيصيفطوا ليه واحد العدد محدد ديال لي دوسي واللي غالبا كيكون قليل. مثلا في الناظور 4، في لي زوطخ سونتر حتى هما ما كيدوزوش 4 او 6. داكشي علاش اول مطلب في هاد لاكاريف هو يتزادوا العدد ديال لي دوسي في السونتر ديالنا وفي كاع لي سونتر ديالنا. المطلب الثاني كيهم الاضافه ديال المعهد الوطني للاحصاء والاقتصاد التطبيقي او كما يعرف بالانسيا، يكون انتيغري في الكنايم في الكونكور اللي كندوزو حنا ديال لو ان سي جي وديال لويا. ديجا هاد المدرسه الانسيا حنا كاع ما عندناش الحق اننا ندخلوا ليها، يعني المطلب ديالنا الثاني هو ان يكون عندنا الحق اننا ندخلوا ليها او ميم طون تكون داخله في الكونكور كنايم. يعني بلاصه ما غندوزو كونكور ديال الانسيا بوحدو وديال لو ان سي جي بوحدو، يكون عندنا ان سول كونكور بحال لي زوطخ برونش ديال لي سي بي جي، يكون كيخول لينا لاكسي لو ان سي جي لويا وحتى الانسيا. المطلب الثالث بغينا نعالجو به واحد المشكل كان وقع العام اللي داز من مور ما دوزو الكونكور كنايم، اللي هو لي ليست داتونت اللي ما كانوش تافيشا. ما بغيناش هذا العام يوقع نفس المشكل ديال لي ليست داتونت، ان بنادم يدوز الكونكور وفي الاخر يلقى باللي كاينين غير دي ليست برينسيبال ما كاينينش دي ليست داتونت، واللي هو في الحقيقه اكثر من مطلب شرعي، حيت نورمالمون اي كونكور كتكون عنده واحد لا ليست برينسيبال ديال لي زادمي، واحد لا ليست برينسيبال، واحد لا ليست داتونت اللي كيتسناو بلاصتهم فاش هذوك لي زادمي يمشيو باغ اكزومبل ليسكا ولا لويا ولا يمشيو لفرنسا، يعطيو بلاصتهم او لا تبقى بلاصتهم لهذوك اللي كانوا في لي ليست داتونت. العام اللي داز ما كانتش لا ليست داتونت، داكشي علاش هذا العام دخلنا في المطالب ديالنا انها تكون لا ليست داتونت، واللي هو شيء عادي اللي ما خصناش نطالبوه. هاد لا غريف هي لا دوزيام غريف اللي كديرها لا بروموسيون ديالنا. لا بروميير غريف كانت فاش كنا في بروميير اني وتقريبا كانوا نفس المطالب اللي باقي حتى لدابا ما تحققوش، واللي بسببهم حنا دابا باقيين اون غريف. غنتساليو هاد لا سيمين كامله اون غريف، اسبيرون ان لا سيمين بروشين نلقاو واحد الرد من الكنيب. هاد لو كنيب ديجا صيفطنا ليه جوج ديال لي ديليغي من السونتر ديالنا ومن كل سونتر في المغرب، يعني اللي دايرين برونش او سي تي ولا اس اس راهم ديجا اليوم تما. كل سونتر صيفط جوج 3 4. كاين مثلا سونتر القلميم قالوا لي الدراري انا صيفطوا ليه فوق 10 ديال الناس على حسب ما قالوا الدراري ديالنا حنايا. مشاو تما دخلوا هضروا مع الريسبونسابل شارجي دي كلاس بريباراتوار في الكنيب، ودايرين انهم يمشيو يديروا واحد الوقفه قدام المركز ديال وزاره التربيه، اضافه لبزاف د الحوايج اللي دايرينها في البروغرام ديالهم. يعني هاد لا غريف ما كتقتصرش على السونتر ديالنا او لي سونتر الاخرين، ولكن صيفطنا دي ديليغي ديالنا اللي غيمثلونا في العاصمه في الرباط باش يهضروا على داكشي اللي حنا ما نقدروش نوصلوه كامل. الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. أما بعد، بالنسبة للا غريف حنا الصراحة مع لا غريف، حيتاش لا غريف أول حاجة كطالب حقوقنا، حيتاش كان عندنا مشكل ديال لي دوسي. كان الدراري يقدروا يدفعوا فرنسا المجموع ديالهم هو 4، دونك حنا دابا بغينا يزيدنا المجموع ديال لي دوسي، بس بغينا لاكسي دي زيكول بحال ليكول ديال الصحافة، قلنا ليكول ديال الإحصاء ستاتيستيك حتى صحاب لو سي اس بغينا يقدروا اكسيديو لها، وبغينا باش دوك لي ليست يكون فصل بيناتهم بين صحاب او سي تي او سي اس. الصباحية
احنا كنا عارفين بلي لا دوزيام اني يعني فيها كنخافوا وفيها ستريس وكاملين عندنا في عقلنا الكلام وخايفين بزاف، وكاينين اللي غادي يقولوا هاد لاكريف داروها غير باش يرتاحوا باش ينعسوا باش يخرجوا باش يديروا. المهم حنا بعد على هاد الشيء حنا درنا هاد لاكريف باش نرتاحوا باش داك ستريس يمشي لينا، ولكن درناها باش الحقوق ديالنا يعني يتحققوا وكاع هذوك المطالب اللي بغيناهم يتحققوا نيشان. صراحه هاد لاكريف درنا فرصه باش نقراو نوجدوا الامتحانات الى اخره. كما راكم تشوفوا راه حنا كنقراو مع وليش على لي بروف 100%. والحالة هي تري كومبليكي و تري شارجي، يعني بنادم كيعيا بزاف كيبغي يقلب غير فين يرتاح، ولكن لو كان في المقابل ديال هذا الشيء كانوا حقوق كاينين، كانوا لي زوبورتونيتي، داكشي اللي كنطالبوا به دابا كان موفر لنا كنا غادي نصبروا على اي حاجه، ما غاديش نقلبوا غير فرصه فوقاش نرتاحوا فوقاش غادي نصبروا، غادي نقولوا راه مالغري تو سا il y a ريكومبونس، يعني عندنا واحد الفخوي اللي غادي نستناوه. بصح هكذا كتقراي في نفس الوقت كتخافي، هي ميم لا ليست داتونت ما كايناش. هي نيشان هاد لاكريف درناها باش نحاولوا نطالبوا بجميع الامور اللي ناقصانا، داكشي اللي خصنا مثلا ناقصنا باش نستافدوا ما امكن من جميع لي زوبسيون كاع باش كلشي ان شاء الله يدير لي زيكول مزيانين باش كلشي يقدر يسوفر للخارج. جوستومون هاد لاكريف ما درناهاش باش نرتاحوا كما كيقولوا وحدين اخرين، مي اون ميم طون باش نحققوا المطالب ديالنا اللي من العام اللي داز حنا كنطالبوا بهم. Voilà, من خلال هاد المقتطفات اللي شفتو, vous avez sûrement compris ce qui se passe في les centres des classes préparatoires au Maroc. Pour résumer en bref, هاد الوقفات اللي قاموا بهم les CPGEIS ديال كاع les centres du Maroc داروهم باش les autorités responsables répondent à nos revendications اللي ديجا من العام اللي فات وحنا كنطالبوا بهم mais sans aucun résultat. هاد الطلبات اللي حنا كنطلبوا يعني ماشي نقولوا des revendications اللي hors du commun ولا راه سي جوست واحد الطلبات اللي كيهموا المستقبل ديالنا en tant que lauréat en classe préparatoire. هاد لي مانيفيستاسيون ضمنهم غير باش الاصوات ديالنا يتسمعوا ويوصلوا للمسؤولين اللي الا ما قدروش يلبيو لينا كاع نو ريفونديكاسيون اي كوميم يحقوا لينا غير مطلب واحد, يديروا لنا غير لي ليست داتونط, لانه راه حنا اللي كنتعذبوا راه كنقراو 2 ans وفاش كنقول عامين راه عامين ديال الستريس ديال القرايه ديال الخدمه ديال التماره و اون فان كونط بنادم ما غاديش يتقبل حيتاش لي ليست داتونط ما كاينينش. دونك سيل فو بلي حنا بغينا صوتنا يوصل و سورتو بغينا المطالب ديالنا يتحققوا. مع الاسف الشديد لي ديليغي اللي مشاو للغابه من لي سونتر ديال كلاس بريباراتوار لقاو واحد المعامله اللي فريمون استفزازيه, ما لقاوش اداه صاغيه لتلبيه المطالب المشروعه. يعني حنا كنا يعني سورتو من طرف واحد المسؤولين اللي كنا كننتظروا منهم انهم ينصفونا, انهم يربيو الطلبات ديالنا, مي مالوغوزمون لقينا لو كونترير. Yeah.
ما شفنا فيها والو قاتلونا بالهضرة ما شفنا فيها والو ليك لصحنا جينا طالعين بشي يكون ونرقص بحالنا ونزيدو بهاد البلاد الوحدة والصمود الوحدة والصمود الحقوق ستعود الوحدة والتضامن اللي بغينا يكون وباش نختم هاد لا فيديو كنتمناو هاد الوقت اللي ضيعناه في هاد الوقفات ما يمشيش اون فان باسكو راه الا ما لقيناش رد من طرف لي زوتوريتي ريسبونسابل غادي نبقاو مستمرين في هاد لي بروتيستاسيون جوسكا سكو ريبونس سوا فيت. ولا